السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد على مدونة محيط التكنولوجيا. اليوم سوف نتعرف على كيفية تحويل مقطع فيديو من اليوتيوب إلى مقاطع صوتية بصيغة MP3. إذن الخطوة الأولى هي التوجه إلى هذا الموقع الذي سوف أضع لكم تحت الفيديو. بعد التوجه إليه سوف يأتيك على هذا الشكل، ثم نذهب لنختار المقطع الذي سوف نريد تحويله. سوف أحول هذا المقطع. إذا كل ما عليك هو نسخ رابط الفيديو، ثم ننسخه CTRL+C أو نسخ. بعدها نذهب إلى الموقع ونضع الرابط في هذه الخانة CTRL+V أو نلصقه. بعدها نضغط على تحويل الفيديو. بعد أن نضغط على تحويل الفيديو نضغط على تحميل. إذا أصدقائي سوف يتم تحميله هنا بشكل صوتي بمقطع صوتي. إذن هذا هو كان درسنا اليوم أحبائي. لا تنسوا بالضغط لايك وشير، ولا تنسوا بالاشتراك بالقناة وزيارة موقعنا الرسمي محيط التكنولوجيا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.